رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال تعالى إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال عز وجل لن ينال الله لحومها ولا دماؤها